بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نبيكم محمد بن عبد الله ثم الصلاة والسلام على عباد الله الصالحين وبعد أحييكم بتحية الإسلام هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة الليل وهي مكية سورة الليل مكة لا يتوردج سورة ستهون يمئرافو ترقم الليل مالت ليليت يا الله سبحانه وتعالى فطرة ليليت عند مالتنا يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم بالله سم جيك بتام روح جيك بتام زين بهونو والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى بليليت املالو إذا يغشى فطرة عالمون بشفن جزي إذا يغشى بشفن جزي والنهار إذا تجلى والنهار بكأنم املالو إذا تجلى لفترة عالمو بتجلت جزي إذا تجلى بتجلت جزي وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى وما خلق بفترهم نجر املالو الذكر وندنم والأنثى سيتنم بفترو املالو براسو الله يمالنو إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى إن أنت سويت شوي إن سعيكم سراتشوه كو لشتى يتلياينو بزو أين تسرع نويالو إن أنت قا فأما من أعطى واتقى لمثالي فأما من أعطى واتقى كنا أنت مكاكل فأما نجر ما من أعطى يستسو واتقى يتتنككم وانجل يتتنكك سوما وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى ارقد ياله وصدق ارقد ياله بالحسنى بملكاميتو بلا إله إلا الله ارقد بلو يتناقر يتقبر يسر ما فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى فسنيسره الناقراوالن لليسرى لقريتو الناقراوالن الناجوالن النازقاجوالن وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وأما من نقر ما ليلا سو اندي هينت سو بخل واستغنى يتساسا سقبقب يهونا ملكام نقر ست سيبال ميساسا يهونا واستغنى يتبقاكا اني منم نقر على رقم بلو يتبقاكا ما وكذب بالحسنى وكذب بالحسنى بملكاميتوان بلا إله إلا اللهم ياستبابلنا يواش فسنيسره للعسرى فسنيسره للعسرة فسنيسره الناقراوالن هين دقمو للعسرة لكبادو نقر يمن ناقراو يهونال كبان نقر يتبقوال ወደ ጀሃነም ማለት ነው ጀሃነም የሚገባ ወደዛ የሚደገስለት ይሆናል وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني የሚያብቃቃው እኮ ነገር የለም عنه ከሱ የሚያድነው የለም ማሉሁ የተተማመነበት ገንዘብ إذا تردى የጠፋበት ጊዜ إذا هلك يميتفابتنا يقياما كان مانم يميادنو يلم إن علينا للهدى إن علينا للهدى إن علينا بني علي للهدى كن منقدكو ممرات بني علي نو إلا الله وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا للآخرة والأولى لن يامنو يمجرشاو الآخرة والأولى يمجمرايتم كان الله سبحانه وتعالى يجي حياة الدنيا بدنيام هنا بآخرة والثاني وجهلو ينياناتشو فأنذرتكم نارا تلظى
فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم أستنككواችሁ نارا إساتن تلظى يمتنكالكال يهونچون إسات أستنككواችሁ እንዳትገቡ ተጠንቀቁ የሚል መልእክትን አስተላለፍንላችሁ لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها የሚገባት እኮ አይሆንም إلا الأشقى እድለቢስ የሆነ ሰው ቢሆን እንጂ ወደ ጀሃነም የሚገባ አይሆንም الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى يا ያስተባበለ የዋሸ كذب وتولى ጀርባም የሰጠ ሐቅን አልከተልም ያለው ቢሆን እንጂ وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى እንዲራቅ ይደረጋል الأتقى አላህን ፈሪ የሆነው ሰው ደግሞ ጀሃነም እንዳይገባ የሚራቅ ይሆናል الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي ياسوكو يؤتي ماله ገንዘቡ የሚሰጥ يتزكى ለመጥራራት ከኃጢአት ሰደቃ ዘካ ሁሉን ነገር የሚያወጣ ቢሆን እንጂ وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عندم سوكو يلم عنده السزند من نعمة كتسقاو تجزى يمتسطكو يلچم إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء فلقبت بهون انجي وجه ربه يجيتهم فيت الأعلى كف يالون يجيتهم فيت فلقوا بهون انجي عندن وجه يمياوت أكو أيهونم ولسوف يرضى እንዲህ አይነት ነገር የሚያረግ መልካም ሰው ወደፊት ወለሰውፈ ወደፊት እኮ የርዳ በሚሰጠው ስጦታ ጀነት የርዳ የሚወድ ይሆናል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ጀነተል ፊርደውስ ያስገባዋል እዚህ ጋር አቡበከር ሲዲቅ ረዲየላሁ ዐንሁ የሚወሱበት ነው ካላቸው ነገር ወጪ የሚያረጉት እሳቸው ናቸው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala أتقى بلو يسيماتشو أتقى الناس أبو بكر ناتشو كجهنم من دراكو يمي الدرقو تبلال الله سبحانه وتعالى بسمانو تتكامي الله درقن وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته